سلامات فاميلي خميل لكم أنا سلامي إكزاوير مسكن يا كل جزء خمس كل جزء تقولوني كرام تلنا بزحات حواتي مالتي جن يكرتا يا وسكا هذي كل جزء يكرتا لكم دامبي مسكا خزي دونجي أي برجت جن يوم تعام سل العين إيو بتشا خمس تريو لخن نار أغن كيرات فلتقول اللي كنت قلت متي حمسة كريم إني أوه 140 كاري مني وزغلت 250 كاري تعدي له مويا والجزء أخن متهلي أخن جن 140 كاري خاء دايما سلكن كل تجزي اللي تعدلوا يخزوزني أتريو لخن 140 كاري إيو جن بخلت جزء كل تجزي أيام تهيوم وبحد جزء يخوني تهيوم وما دس لك أنا جرجن زبوتها اللي فوق أمي يخونيو تهليكا اللي فوق يخونيو مالتي بتشا فوق بزح أرشي سلزت أيو يا عم خمس راح يجن خمس زلكن أنا مسرت أرينا بزحت حواتي رينا سلالكن عليو النار أخان مالتيو ويا طريقة اللقنكن مخناتو بتعمي سلالتا من العي لايكم شرم ناي جبركن كومنت من صحفكن مالتيو أنا بتعمي يلا مسكن يا كل زي متلنا تلاني بتشالو مغينة تطيقان لخن بوتا تتكل يفلط أيوة طيقة جن كخاد الكنية الناس زنين كيرا أيو النار أخان مالتيو تم سبات كيرام صلنا زيات مسل كيرا ولي بسر متقفل تتخكلنا كن زرا فوقتي لسرح اللي تمزي فوقت زي فوق أنا بتعميل تجرم كسي التمسات كل سوي فوق لسرح الله جازانا فريسنا فوق نسرحه مرة من دس بتعميل دس للجازاتنيو أنا مزي فلتي كمل متسي بتغكل مزي عي فلتينا بتشاجن بتعميل تراجع بتلي كيرا أمتنا للكناني أزي كل تميتي 5 كاري إيو أو زي كتما إيو قوزاريت موراتني هو مايني هو من مالتي بتشاجن بتعميل جرم كينو أنا خمزية تتصبخ وينيرا كل بك أدرجة فوقاتيو أزي خوزني لتحتي خوزني مالتي كل تميتي 5 كاري إيو خوزني كله زي أتم جنزم كل تميتي 5 كاري بخميته ويوم مثلكن تعدي لهم ويم أزي بدك ما تعدي يوم زرقن تعدي لهم ويم كل تميتي 5 كاري مالتي تسريحه تكارت الله سوا كاو خوزني من قد تري اللخن خوزني على وزي كل تميتي 5 كاري كوينو نبرت حستو مالتي تعدلوا ويم كاوزني عشقر الكن كا زني من قدي خوزي لوزي كا ناسبعة رجعتني أي ناسبعة أبيو ناسبعة أبي تلان لخن أو زي خن جزي خنو مخنات زوزني أنا سبعة التهول تعدلوا بناسبعة كرش شحرك يوم اسمي ترى كاري التهول إينا زوزني أيو بدنبوش تعطي خريك نديجن تعمي كونجو كزاتني وزي كتماي بق موراتني هو قطاريش موراتني هو مايني هو مالتي زرون عرقن مسايي أنا قرم للنسي زوزني أنا سبعة لتهوئيو بتعميل تجربون كلنا جرجن متعي فلتي لو زينة متعي فلتي برجت جن خندتي التسرحي مثلا نيني رب بتعميل جرم كزاتني هو أو زينة سبعة بتعمي وساعات حواتي لدي كنا نني أخن هنس كنا جركنا يخلي جن ريخن رأيه 50 بزحت حواتينا من تاي ليس مثلنا من يخن تلاننا زيات مسك زي مثل التعمي هاتي زرزرة زينا سبعي كل 140 كاري خمس بنا 7 دلوت تعدلوا هو مالتي أو زي ما نقرأتش لهي زان اشتوي كلاس 3 شهر 5 قال إيه الكارلو
سرحنا كاري زرزر زي كل أنا سبعة يمكن أو زيني وستوديو إيو أو زي لفوق إيو مثلا زي أو زي كندس اللي كان جرم مزبوطة لفوق يخونيو أو زنين هذا السوا أو أفسي لفوق يسرح يدي تعي فوق التسرح لي إلا جلال الكناني يسرح يو جن ناتنا زبوطة لفوق يخوني بالطعم إيوالكا زوزني أجازة رأي سلكن صارت مالتي حاجة كذا ملو إيو زوزني أجازة ما فرح إيو مالتي جددي خيل جلائنا رأي اسمه حاجة كذا ملو إيو أتصرت السرية يعني طعمي دس للجزاتني والتود أرزنيا وتود يا وكتم أي أزياتي موراتي قطاريت جلس لزلوا زي حارفي ريخنا يخن ورز جزا جزا سرية سرحتها مالتي جن السرحة رأى ملو إياه تسرحة كومبليت بتجمع فرح إذا صارت كنوع فطاري واو تودي أيقن اسكم جرشة بقدر متكريكني زي على الكذا صراحة زي على الكذا على دي زي أي كذا إذا نوي صارتها تودي أكل إياه بتجلس فرح كذا صارت أيه صارت زي كل سامو يرق زي أسرع إلا خنده بيم تأثيرس عندنا أي بيم تأثيره طعمي يوزوني همزي عينت بوتاما طعمي صارت لطيئة ني أجازاتي 140 كاري أيوجن لفرحك نجر تسرت زير يكون هذا زوزني سرتو بالطعمي نوح سرت يدليو مالتي زمن درزي بتا زمن درزي كله سرت استادي كون لمسلكن بالطعمي نوح مالتي طعمي نوح حمزي اللي سرت ما بتخكل لي نجرتنا يتفضل لكن أمان بزحي ود قال لي خنس بتلي سمنت ندع اللي يسرحوا هنا طعمي مفرحي درس ركاش اللي شوط مريم من مالتي بطعمي ينفس الحضرن له عفلتني نشتي من قد تتوقع هي اللي إنها همزة عينت سرت زبوط ركاش اللي شوط المخنيات كن بعمي مسلكن سوي فرحيو مخنياتو لوشتي ولا سرمك يركلس يسنتقي مالتي زينا كله ميتر كاري أيوة يو كلس ميتر كاري زي قرا يبال بزحات بطعمي بزحات قرامطنا حلف حالي كرسي يا حوزا خي تقرطنا زي مترشا زحناك زي هاي الباليو ما تكالي لا مالتي كابزي ورد لك زنوزني وانيا زرزرو هاي سكول أو زينيا مالتي تقا هاي سكول يقرب أيو بچا خمزيلك أزي أنيا يعني الرحق سيكون أيوا هاي سكول موزي أنيا كيران موزينيا بچا جن زوزنيا كله زو خزنا رخهم كله ناسا أيو خلت جيزي لتهوي خلت جيزي متوهيو موزرز ناسا مالتي مجمرات وهاي ومس كأولا لخل توهيوم بحد جزء خوني توهيوم موزنا سبعة بتجن خلو 140 كاري إيو بتلي دسل لك بعد خم قماط ما حد جزء بتذكر بعد خم قماط بطعمي دسل لك مخنياتو تتقامي خاطخون بطعمي تتقام تخوننا عدمات كتخون خاجن تتقامس أي تخوني زوزني بتلي سلس كتبل مريم زوزني سلس كتبل ناقيرانا مجرشة ازي مالتي ناقيرانا مجرشة ازي وقبل كذا تحت نيجين شرف زي مجرشة ناقيرا